هي دي العقيدة، إن أنت عقيدتك بتقول لك إن دماغك دي عبد. لما سألوني النهارده عن فلان من الناس قلت لهم مشكلة فلان دماغه، مش كده؟ مشغل دماغه، مش عايز في الدين تشغل دماغك في الحدود. احنا قلناها قبل كده، المثال ده قبل كده، ان واحد رايح يزور العمدة فرايح بالحمار، فيركب الحمار لحد دوار العمدة، يجي عند دوار العمدة ويعمل ايه؟ ينزل ويربط الحمار ايه؟ بره، ويدخل محترم حافي قلع الجزمة. لكن لو دخل بالحمار على العمدة هيرميه بره، هو حمار. فدماغك ده هي الحمار اللي يوصلك لربنا، وساعة ما توصل عند ربنا تعمل ايه؟ تربط الحمار بقى وتدخل حافي. الكريمة يقول: استفسر عن هذه الآية: والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. هل الشمس تدور حول الأرض؟ بلا شك، هذا هو ما دل عليه القرآن. والشمس تجري، هم يقولون لا، الشمس واقفة والأرض هي اللي تجري. هذا عكس ما جاء في القرآن. وإبراهيم عليه السلام قال للنمرود: إن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب، فبهت الذي كفر. فكوننا نترك ما دل عليه القرآن ونأخذ بالنظريات الحديثة، هذا لا يكون من المسلم. ويجب على المسلم أن يتبع القرآن. الله جل وعلا يقول: ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان أحلم الناس، وعائشة رضي الله تعالى عنها تقول كلاما لو قاله أحد آخر لكفر. أنت الذي تزعم أنك رسول الله، شوف تزعم، الله يعني فيه شك أنك رسول الله، لكنها لم تؤاخذ في مثل هذه الحال، في غضب شديد. أي نعم، هذا يعني حالة مستثناء، كأنها تحس أنها مدفوعة للكلام هذا. بالضبط. قول الثاني: تحرم الثلاث، تحرم الثلاث. طب دليلهم ايه اللي قالوا الكلام ده؟ قال لك حديث عائشة رضي الله عنها في صحيح مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تحرم المصة ولا المصتان. قال لك يبقى الثالثة تحرم، لا مصة ولا اتنين، يبقى ما فاضلش غير الثالثة. فأر في الشريعة الإسلامية. إيش نظرة الشريعة للفيران؟ سؤال. مو سموها الشريعة سمت الفأر فويسقة، نعم، وأنه يقتل في الحل والحرم، وأنها تضرم على أهل البيت النار، وأن الشيطان يسير هذه الفأرة، يعني هذه من جنود إبليس يسيرها إبليس، وأن إذا وقعت في إناء فيه ألقوها وما حولها إذا كان جامدا، وإذا كان مائعا يعني يرمى كله، لأنها ناجسة الفأرة. يعني الفأر في الشريعة الإسلامية شيء ممقوت، يعني مفسد، يعني كائن مفسد. إيش رأيك الآن بالفأر عند الأطفال؟ يعني بعد توم وجيري، إيش نظرة الأطفال للفيران؟ يعني حتى الأشياء اللي طبعا أو شرعا أو فطرة أو عقلا يعني كائنات يعني ممقوتة، صارت عند الأطفال حاجة عظيمة ومحبوبة الفيران. ترى يعني ميكي ماوس هذا شخصية عظيمة، يعني مع أنه ميكي ماوس هذا يعني يقتل، يعني أصلا يعني على يعني شرعا صياغة شخصية النبي الأعظم صلى الله عليه وآله في الفيلم المسيء استندت إلى روايات في كتب المسلمين. أنا أشير لك إلى بعض هالروايات في الصحيحين البخاري ومسلم عن عائشة أن النبي كان يمص لسانها وهو صائم، وأن النبي يأتزر ويباشرها وهي حائض. وفي الصحيحين أيضا أن النبي زار عبادة ابن الصامت فلم يجده في البيت، فدخل وجلس مع زوجته وأكل معها النبي وأكل معها،
ثم وضع رأسه في حجرها لتفليه. ما ادري في راس قام له شيء بعد. وفي الصحيحين ما هو أدهى من ذلك، ما هو أدهى، أن النبي هجم على بني أخطب، زين، صفية بنت حيي ابن شنو؟ ابن الأخطب. قتل النبي زوجها وأباها وتزوجها ودخل بها بعد يومين من قتل زوجها قبل أن يصل إلى المدينة. طيب من واحد يقرأ الرواية، شنو هالنبي هذا؟ شنو هالإنسان هذا؟ لا عنده رحمة، لا عنده ذوق، لا عنده خلق، كل شيء ما عنده. إنسان يقتل زوج امرأة ويتزوجها ويدخل بها قبل أن تنتهي العدة. شنو الإنسان؟ يعني أي مسلم يقبل بهالكلمات؟ أي مسلم؟ هاي إشكال كل الغرب والمثقفين يشكون هذا. ليش هذا النبي يومية متزوج لوحده؟ قالوا المسلمين، قالوا يريد أن يقرب بين القبائل. إذا يابا فقط تتزوج أم حبيبة بنت أبو سفيان، هذا معقولة، بس هاي وحدة بنت عشيرة مخالفة بنت أبو سفيان تزوجها حتى شنو؟ حتى يميل أبو سفيان، حتى يكسبه، معقولة. أما أنت تتزوج 30 زوجة، وحدة بنت أبو بكر، هو جاي وياك، هو صاحبك، بعد شنو تتزوجها؟ وحدة عمر، وحدة أم سلمة ما كانت من عشيرة، كلهن ما كانت من عشيرة. بعد ذلك إن وهبت امرأة نفسها للنبي، ياهل تجي تهب نفسها للنبي، لا بنت عشيرة، لا أصلا هي أصلا ما عشيرة ما عندها. فإذا لو قتل اليهود قتلهم وزوج صفية، بعد على شنو؟ يا عشيرة يكسبها، هم قتلهم كلهم قتلهم، بعد على شنو يكسب؟ يا عشيرة، هم عشيرة بني قريظة كلهم قتلهم، الخندق كلهم قتلهم، فجويرية يهودية، صفية يهودية. أن هذا رجل سفاك سفاح، لا يحمل خلقا، لا يحمل رحمة، لا يحمل ذوقا إنسانيا. يقول الحديث الذي جاء أن من استطاع أن ينظر إلى ما يدعو إلى نكاحها فليفعل. النظر هنا يختلط علي أولا كيف هذا النظر ومتى ينظر إليها. لا تعمل أي حاجة، يعني مثلا أنت فعلا صادق عايز تتزوج هذه البنت، عرفت تستخبى وتشوف شيء هي مش ممكن توريه لك، لا حرج، إنما الأعمال بالنيات هنا. يعني أنت بتعمل كده؟ أيوة بعمل كده. أحد الصحابة فعله فاستنكر عليه بعض أتباعه، أتفعل هذا وأنت صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم، قد قال رسولنا صلى الله عليه وسلم إن استطاع أن ينظر إلى ما يدعوه إلى نكاحها فليفعل. فكان يختبئ للمرأة التي يخطبها، يعني يشوف هي مثلا بتروح في البير اللي في المكان الفلاني تغتسل، يروح هو يستخبى عشان يشوفها وهي بتغتسل ان هي فعلا تصلح له زوجة او لا. بس هنا انما الاعمال بالنيات، مش يعمل كده وبعدين يروح يشوف واحدة تاني ويتفرج على بنات الناس كلهم وبعدين ينقي منهم واحدة. لا. سؤال حمار الوحش اكرمكم الله، هل هو مباح او غير مباح، او يؤكل او ما يؤكل؟ اللي ما يؤكل الحمار الاهلي، اما حمار الوحش فجائز. والنبي صلى الله عليه وسلم صاد احد الصحابة صيدا حمار وحش فاهداه اليه فقبله واكل منه. اما حمار الاهلي هو المحرم لقوله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر: إن الله ورسوله ينهيانكم عن لحوم الحمر الأهلية فإنما هي رجس. سؤال آخر يا عبد الرحمن. طيب أكله مباح؟ يجوز ولا ما يجوز أكله؟ أكل حمار الوحش جائز،
أكله النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. نعم، هي حلال بنص السنة النبوية فيما رواه الإمام الترمذي رحمه الله عن عبد الرحمن بن أبي عمارة قال: قلت لجابر بن عبد الله: آكل الضبع؟ قال: نعم. قلت: أصيد هي؟ قال: نعم. قلت: أسمعت ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم. قال الترمذي: سألت محمد بن إسماعيل البخاري عن الحديث قال: صحيح. الضبع من ذوات الأنياب، نعم، لكن ليس سبعا عاديا، يعني لا يعتدي يهاجم الناس، وإنما يخاف منهم. في مذهب الشافعي رضي الله عنه هو يرى أن ماء الزنا لا يحرم، ماء الزنا لا يحرم. لو واحد زنى بامرأة وحملت منه يقول لك أن هذا الماء غير محرم. يعني إيه غير محرم؟ يعني دي مش بنته. يعني إيه برضه؟ مش فاهم يا عم الشيخ. يعني هل يجوز له نكاحها؟ قال لك يتجوزها عادي، دي بنته. قال لك مين اللي قال بنته؟ هي لا بنته لا شرعا ولا شيء، مش بنته، لن تنسب له أصلا. فقد أخرج البخاري حديث في باب إنكاح الرجل اللي هو الأب ولده الصغار لقول الله تعالى: واللائي لم يحضن. يعني أقر إن دليل زواج السيدة عائشة إن هي كانت طفلة ما حضتش. أنت معترض على الزواجة دي؟ ما أنت بتقول دلوقتي زواج الأطفال غلط. أنا بسألك، أنت معترض على الزواجة دي؟ يعني الزواجة دي خاصة أنت معترض عليها؟ لا، ما تدخلش خاص. أنت دلوقتي قلت من شوية الفقهاء الإجماع دول أنا خارج عنهم، صح؟ طب الرسول عمل كده. طيب لما البخاري بقى يخرج الحديث بالدليل ده يبقى أنت خارج على ما فعله الرسول، ولا إن الرسول ما عملش كده أصلا؟ لا، ما عملش كده أصلا. يقول السائل: من قال بأن حديث العلاج ببول الإبن لا أعترف بصحته لأن البول وشربه ضد الفطرة السليمة، لا حديث بول الإبل ولا حديث جلد الظهر وأخذ المال، هذه أحاديث ضد الفطرة السوية وإساءة للإسلام. هذا ملحد، اللي يقول الكلام هذا ملحد زنديق، يرد على الرسول صلى الله عليه وسلم، فلا يقبل قوله، ويجب أنه يعامل معاملة المرتد. قال تعالى: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام ولا يعلم متى يأتي المطر أحد إلا الله. رواه البخاري. لا يمكن للبشر مهما كان عندهم من القوة أن يأتوا إلى سماء صحو ليس فيها سحاب فيسوقون إليها السحاب. حديث البخاري عن سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه وارضاه كأنه كان يقول لقتادة رضي الله عنه، قال: إن كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يطوف على أزواجه 9 في ساعة من ليل أو نهار. معنى الكلام ده النبي عليه الصلاة كان يجامع أزواجه 9 في. ولهذا تقول عائشة رضي الله عنها: لقد رأيتني أفرك المني من ثوب رسول الله يابسا أحكه بظفري ثم يصلي فيه، وقال: لقد كنت أغسله فيخرج وعذر الماء في ثوبه. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوم من الأيام اطلعت عليه زوجته وكان مع امرأة، فاتهمته بأن هذا العمل يعتبر فاحش. واحدة من أزواج النبي زين اتهمت النبي بأن شنو قاعد يمارس الفاحشة، فقال لها: لا، إنه نكاح بأجل، يعني لمدة معينة، زين، هذا وقد أحله الله لي، زين، فاكتميه، تكتمي على هذا الحديث. ولهذا قالوا: وإذ أسر النبي إلى أهله حديثا، زين، وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديث، أسر قال له اكتميه. قال أمير المؤمنين لخالد: كذبت، أنت ما تتمكن تقتلني، لا أم لك. لا أم لك يعني ما عندك تربية، ما عندك تربية. من يفعله فالواحد اللي يقتلني أضيق حلقة است منك. الاست في اللغة العربية الفصحى يعني الطيس. أمير المؤمنين يستعمل كلمة الطيس في مسجد رسول الله
بمناسبة صلاة الفجر والناس مجتمعون، نعم، لأن يريد يبين واقع قبيح لازم يختار إلي كلمة قبيحة. وتفصيل الجملة هكذا: أمير المؤمنين يريد يقول لي يا منيوك ابن ملجم اللي يقتلني هم منيوك مثلك. أما المرات اللي الناس كانوا ينيتشوا بيها كانت أقل بالنسبة إليك. فهذا المطاط اللي حول دبرك أصلا هذا بعد مو مطاط من كثرة ما ناتشوك. أما ابن ملجم لا، ناتشو بس قليل قليل، ذاك يقتلني. أما أنت لا، أنت ما تتمكن، أنت روح شوف علاج لطيزك حتى لا تضرط ضرطة منكرة في مجلس الآية الكريمة اللي هي قوله تعالى: فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن. فيها هالآية الكريمة فيها موردان للاستدلال: أولا كلمة الاستمتاع، ثانيا كلمة الأجر. والأجر يستعمل عادة في الشيء الذي يؤخذ مؤقتا، مثل ما واحد يستأجر بيت لفترة يدفع أجرة، عبر هنا عن المهر بالأجر. وجاءت الروايات من الفريقين المخالف والمؤالف تنص على أن هذه الآية الكريمة جاءت ونزلت في العقد المؤقت. احنا روايات أهل البيت عليهم السلام التي نعتمدها، غيرنا في صحاحهم توجد روايات معتبرة على حلية هذا الزواج، وأنه كان حلالا على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله، وإلى ما بعد وفاته صلى الله عليه وآله كنا نستمتع بالقبضة من التمر والقبضتين، بالثوب والثوبين. حديث عن ابن عباس رضي الله عنه مروي عند غيرنا أيضا. كان وقت صلاة، فجيء النبي صلى الله عليه وسلم بوضوء ليتوضأ، فالنبي صلى الله عليه وسلم بيتوضأ ما سقطت قطرة ماء على الأرض. كان الصحابة يتقاتلون على وضوئه أيهم يسقط هذا الماء في يده، وإذا تنخم نخامة اقتتلوا عليها أيضا، فإذا وقعت في يد رجل دلك بها وجهه وجلده. وإذا تكلم عليه الصلاة والسلام لا يتكلم أحد ولا يحدون النظر إليه. يحدون النظر إليه يعني ينظرون إليه الوجه في الوجه، العين في العين يعني. والله لقد وفدت على الملوك، وفدت على كسرى وقيصر والنجاشي، فوالله ما رأيت أصحاب ملك يعظمون مليكهم كتعظيم أصحاب محمد محمدا. فوالله ما سقطت قطرة ماء على الأرض، يقصد عندما توضأ النبي صلى الله عليه وسلم، وما تنخم نخامة فوقعت في يد رجل إلا دلك بها وجهه وجلده. هذا كان واحد يعني، والعادة أن النخامة البلغم يعني بتاع الإنسان، العادة أن الإنسان يأنف أن يرى نخامة نفسه، إذا تنخم نخامة لا ينظر إليها وهي نخامة نفسه، فكيف يأخذ نخامة غيره إذا وقعت في يده ثم يدهن بها وجهه؟ هذه مسألة بعيدة جدا. هذه نخامة النبي عليه الصلاة والسلام كانوا يتقاتلون عليها.
الكلام ده أنا عارف إنه مش هيعجب جماعة من الناس الذين لم يتعودوا تعظيم النبي عليه الصلاة والسلام، ويكذبون الحديث. أسهل حاجة يكذبون الحديث، يقول لك مش ممكن، ما حصلش، هذا ينافي الذوق. هؤلاء يقولون مثل هذا، لكن لو كانت قلوبهم كقلوب الصحابة لفعلوا مثل هذا ويزيد. فيعني لموا الدور واقبلوا القصة دي. وكان كثير العرق صلى الله عليه وسلم، كان بيعرق كثير، صلي عليه صلى الله عليه وسلم، وعرقه أطيب الطيب. أهو الواحد بقى نفسه يقابل النبي يحضنه ويذوق عرقه صلى الله عليه وسلم، لا سيما إذا نام. أم سليم الرسول كان بيقيل عندها، يروح ينام عندها الظهر، وكان إذا نام يعرق عرق شديد جدا، يقوم تلاقي المخدة غرقانة مبلولة صلى الله عليه وسلم. فكانت هي تضع تاخد العرق، الرسول صحي مرة لقاها بتاخد العرق من على جبهته، فقال لها بتعملي بيه؟ قالت له أطيب به طيبي صلى الله عليه وسلم. كانت تاخد عرق صلى الله عليه وسلم وتحطه في قارورة وتحطه على الطيب عشان الطيب يبقى ريحته حلوة. كانت تتطيب بعرقه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وكان عرقه كأنه اللؤلؤ. تشوف النقط المية وهي نازلة من وجهه لؤلؤ، لولي مختصر مفيد. هو الإسلام هالشكل، ترى الإسلام سهل لطيف، يحل المشاكل بسرعة. الحرام يجيبه يقص ايده، انقطعت مادة الفساد في المجتمع، بعد لا يحطها بالسجن ولا يطولها ولا يعرضها. الحلول سهلة، شارب خمر نيمه تحت الخيزران 80 جلدة وقال له قوم روح. وكذلك الأمور الأخرى، الزواج سهل، أيسر ما يكون كلمتين كذا. المهم جعل الله في ألبان الإبل وأبوالها شفاء. فروى أنس رضي الله عنه أن ناسا من عرينة اجتووا المدينة، يعني استوخموها، أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا إنا قد اجتوينا المدينة فعظمت بطوننا وانتهشت أعضادنا، فرخص لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يأتوا إبل الصدقة فيشربوا من ألبانها وأبوالها. رواه البخاري. هذا دواء لبن الإبل المخلوط بشيء من بوله، شفاء من أمراض معينة. الحق روح، هذا عبش هلب، العبش خطيب. الحق روح، هذا عبش هلب، يقول عبش خطيب، يقولون كورونا، ماشي كورونا، يكذبون عليكم. والله قوام. هذا عالي شنو؟ هذا غسول الكبد وغسول كل الامراض. الله جعل من بولها دواء. هذه عطى الله سبحانه. يا هلا. ها يبو جامعة، وزارة تعليم عالي، رسالة ماجستير، شو؟ بطرات. قمة العلم، قمة العلم. يعني نحن بكرة راح نقدم البحوث هي للأمم المتحدة، نقول لهم يا حمير انتوا ما بتعرفوا الإضراب، بتعرفوا تعريف الإضراب؟ انتوا بتعرفوا المنطق، في تعريف للمنطق مثلا، بس في عندكم تعريف للإضراب؟ تعرفوا شو الإضراب؟ أنواع الإضراب؟ كيف يتحرك الجن؟ يتحركون بالمعنى العصر الحديث بما يسمى الدفع النفاس. قال صلى الله عليه وسلم بشكل فيزيائي يوضح كيفية تحرك الجن بطريقة الدفع النفاس في الحديث الذي رواه الإمام البخاري والإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه: إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان وله ضراط، أي بمعنى الدفع النفاس، مثلما تتحرك الطائرات النفاسة التي نراها حاليا بالشكل. يخرج الدفع النفاس فتتحرك الطائرة بالاتجاه الثاني.